لقطة صارت داخل المدرجات من النادر جدا اي حدا حكى عنها. كيم كارديشيان عم تفضح اسرار كيليان مبابي وتقول انه حنشوفه بالسعودية. طلع قدامك هذا المشهد، هي وسبيد واولادها. Are you gonna go to Saudi Arabia next? To see Mbappe and who else? Mbappe? Yeah. Saudi Arabia. وللعلم انه كيليان مبابي وكيم كارديشيان من كم يوم كانوا ملتقيين مع بعض واخذوا هذه الصورة مع بعض، وفي حكي وفي تواصل بين هالطرفين. هلا حتقولوا لي شو حيعرفها؟ ليه حيجي مبابي يقول لها انا حروح على السعودية على الهلال وحيوافق على العرض؟ يا حبيبي هيدي المرة اذا بتحكيك انت الك بتنسيك اهلك يا اخي. لك هيدي كيم كارديشيان، بتعرف شو يعني كيم كارديشيان؟ يعني تيجي تقول له مبابي شو عامل؟ والله بيخلق مشروع كل ماله. لك كيم كارديشيان، انتوا عارفين شو عم يصير تحت الكواليس؟ الله لوحده بيعلم، الله لوحده بيعلم شو في طرفين. يعني اسم كليان واسم كارديشيان لحالهم بيلبقوا لبعض، فالله بيعلم شو في بيناتهم. وخاصة عم تيجي تقول بكل ثقة انه لاولادها بدنا نشوف مبابي بالسعودية. يعني شو بدك اكثر من هيك ثقة؟ شو بدك اكثر من هيك ثقة؟ يا اخي ممكن نكون عم نرسلها على الواتساب، ايه تقبري قلبي، ناطرك بالسعودية نحتفل مع بعض. اي يا اخي اذا بتجي على السعودية وانت تكون مع بعض قسما بالله بزعوكم انتوا الاثنين مع بعض. يا رجل شلي كردشيان وشلي ما بعرف شو هيدي وركز لي على الحريق اللي فوق راسك. قسما بالله انا اذا حطيت علي سلحفاة فوق راسي انت حتحط عليك مراوح مراوح لتضويهم من هون لاخر العمر. بتقول لي قطار مدريد، ايه قطار مدريد؟ بدك هيدي لوحدها قطار، قطارة اكبر من قطارك. لك روح اذا فلت من ايدك والله مش حتفلت من ايدي ولك.